في عملية تبرقيق. السيدة ايت موكا، شنو هو الشعور ديالك كنتي كتحصلي على الرقم القياسي الجديد؟ ويلي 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 ويلي، شوف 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 الفم، اش تقول؟ هيا غدوي، هيا غدوي، ها. قلتي هاد السيدة دخلات بدات كتقلب، هذاك الشيء اللي وقع، عاود حكي. انا داخل في القاعه، كندوز نص ساعة في الامتحان، يعني كاين واحد شوية ديال stress وهادي، ولكن دخلت عندي النائبه، قلبتني من الفوق، ما لقات والو. قالت لي ما يمكنش ما عندك والو. عرفتيني، قلبت لي عشان الاعضاء ديال دخلت. donc انا حسن نقولها لكم صراحه، ما قديتش داكشي نقول لكم. كتقلبني تنقول لها اللهم اني صائم، والو. كتخشي يدير تنقول اللهم اني صائم، والو. وهادشي كاع ما كيشرف التلاميذ، كاع ما كيشرف هادشي، كاع ما كيبشر بالخير صراحه. هادشي كيتعدى على الحرمة ديال الاجساد ديالنا. هادشي حرمونا من واحد شوفوا الشيء اللي عليهم، كنحلموا شوفوا بها. عليهم، كيظلمونا، كيقلبوا لنا شي حوايج اللي خايبين قدام الاساتذة وقدام شنو حنا دايرين الزيف. حرجونا قدام حنا التلاميذ. حشومه عليهم كاع، حشومه عليهم. راه حنا دايرين المستحيل باش ننجحوا، باغيين نجيبوها على جداره واستحقاق. ملي ما لقاوش داك الشيء قال لك انت كتسبي وكتشتمي فينا، خرجي. علاش هادشي هذا؟ كاع صحاب الجذور. لا، خليك، الله يخليك. كاع صحاب الجذور خرجت. صحاب الجذور كاع خرجت، الله يخليكم. ماشي ما غنهضروش على الجذور، ما غنهضروش على الجذور، حنا هذاك مشكل خاص، واحد المشكل. غنهضروا على تاع الشغل اللي ما وصلش على الدراري. عاودي عاودي، كيفاش وقع لك؟ كيفاش وقع لك انت؟ انا دابا البارح مني دخلت، جا المراقب قلبني، لابسه تيشيرت باين كلشي، ها هو التيشيرت كيبين بلي راه ما دايرة حتى شي حاجة. داز وقلبو ما لقاو والو. جات النائبه، يلا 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 يلا، اللي عنده شي حاجة شدوا الباب، جيبوا البوليس، اللي عنده شي حاجة كيجبدها. مني ما لقاو والو قلت لها راه حشومه عليك، راه تقلبنا المرة الاولى، المرة الثانية، راه المدة كدوز، راه حتى حنا خاصنا نركزوا، راه التفكير ديالك كيتشوش، راه ما كيبقى عندك والو باش تكتبي. دوز عندك راه ما كتبش. و une fois بديت كنقول لها هكا، قالت لي خرجي انت كتعايرينا وكتسبينا وكتشتمينا، donc انت خرجي. والمراقب براسو المدير قال لي خرجي، قال لي لا صافي بدلي ساعة اخرى. واش انا غنبدل ساعة اخرى؟ انا كداخله كندور، انا راه داخله كندوز امتحان وطني. وطني، يعني لا عندك فرصة دابا غديريها، ما عندكش ما كتعاودش. ربي راه كيشوف فيها. الله يغفر الحق. حسن ولي الله وتكون. حنا كنطلبوا، حنا ما عندنا ثقة في حتى شي واحد، ما عندنا ثقة في الملك ديالنا. حنا كنطلبوا الملك ديالنا اللي يوقف لينا في هذا الشيء هذا ويشوف. حنا ما عندناش ثقة، حنا عندنا شكاية دافعينها للملك اللي كنترجاوه باش يوقف لينا في هذا الشيء. حسن ولي الله تكون هذيك عراتنا نائبه اقليم سليمان. الاساتذة، شاد الشيء عراتنا قدام الاساتذة. واش بنت غتعرى قدام استاذ؟ شاد الشيء بزاف. حنا عطينا عايش الا ما لقاو والو. وشهر رمضان. تعري فيا، ما لقاتش عندي شي حاجة، ما تعرينيش قدام الاساتذة، ما ندويش على حقي، ما تعرينيش، انا صايمه، ما تعرينيش قدام الاساتذة. هادشي ما مزيانش بزاف. تحترمنا شوية، تحترم الاساتذة اللي كيشوفوا فينا. بزاف هادشي. الله في الله وسيدنا هو اللي غادي يرجع لنا حقنا. حنا ولاد الشعب كنطالبوا سيدنا يرد لنا حقنا، حيت هادشي كامل بايد سيدنا. دابا بغينا شنو غادي ديروا، شنو الحل اللي غادي ديروا لينا ولادنا ما يضيعوش، راه حنا حتى حنا محنين عليهم. وفي هاد رمضان الشهر والله الا ولادنا من البارح ما خرجوهم من الفطور ما فطروش، حشومه عليهم كاع حشومه. ما فهمتش انا هاد الناس، ما فهمتش. كتقولوا التعليم غادي يتقدم، بهذا الشيء ما غاديش يتقدم التعليم. انا نفسي جالسة بقيت خدامه، جلابه جلابه تدخلات حيدت لي الجلابه كلها من تحت، ما لابسه والو. كاينين الاساتذة، كاينين التلاميذ، كلشي كيشوف. حيدت لي الجلابه، انا براسي حشمت ملي دويت معاها، قالت لهم عطاوها rapport، ما دواتش معايا باداب. ولكن انا ما خرجت، قلت لها ما غاديش نخرج حتى نكمل الحصة ديالي. شنو غنقول؟ ما خلات لي ما نقول، عراتني قدام بنادم بلا حشمه بلا حياة. شهر رمضان المبارك زعما صام غير قدام زعما الدراري كلشي كيشوف. الاستاذ براسو، الاستاذ حشم ملي دوا معاه، قالت لي انت دخل سوق راسك. كدور في اطر التعليم، كدور فيهم بحال زعما هي زعما كتهم ديك الشهادة العليا ديال ما فهمتش انا. كدور فيهم، هو كيبغي يدخل كدور فيه، دخل سوق راسك كتقول ليه. يعني جيد يعني النائبه جاية باغا تنتقم، يعني النائبه باغا جاية باش تنتقم منا، ما جاياش باش تفتش. انا تفتش، انا شخصيا عامين في البار، ملي كيدخلوا انا صافي، ملي كيشوف الدري انه خدام على راسو، ما كاين لا كيت لا والو. اصلا الدري ما كيبان لا كيت لا والو، كيبانوا فيه اصلا واش كيقولوا لا. هي كتجي واحد العشوائية كتقلبك، واحد ماشي شي تقلاب انه راه انا بعدا ما كنحشم نقولوا حق الله. اقسم بالله وصيامي. واخا نقولوا، واخا نبقى نقولوا. ملي كتدخل عندنا القسم وهي كتسد فينا شي كتخرج كدير لينا شي تقلاب ديال البهايم، ما عرفتش انا علاش والله. حاقد هادي ولا ما عرفتش عاقل فينا ولا الله ياخذ فيها الحق. ولدات البهايم. 14 18 عام وحنا تنقراو كيفاش انا كلبه ديال كلبه وقلب طاغية طاغية، عندنا شي مشكل مع ولاد المسلمات، طاغية بزاف. غير لائق وتقلب بنادم تنشهر تتقلب، يعني ما قلبتش شي بلاصة، ما قلبتش اي حاجة، اي بلاصة تخطر لك على بالك قلبتها مشات لها. الشومه رمضان وصيبه وبنادم صايم وديرها بطريقة زعما راك واعية ومثقفه. شد عشوائية. كتعدى علينا شي حاجة مزيان، ما كان غير هاد العام تعدات علينا مزيان. وانا نعرف السيدة شنو درنا لها حنايا، السيدة شنو درنا لها. هي كدوي على الغش، هي راه جملة مفيدة ما كتكملهاش فاش كتكون كدوي في شي فيديو ولا في شي حاجة، راه والو كدوي على الغش. نقدروا نلقاو هي طالعه بالغش وباغاش حارب الغش. نعرف اللي باغي يحارب الغش هو طالع نيشان، طالع قاري، طالع عارف شنو كيدير. كذا الغش لا غشيش، عطينا شي قانون، طبقي عليا شي قانون. كنطالبوا كاين ما غشيش ما والو. لا اقل تقدير كاع كنطالبوا بالناس الكبار اللي عندهم اليد السلطة في البلاد، كنطالبوا نرسلوا واحد شي فيديو ديال النائبه كتكلم في واحد المؤتمر وما عرفتش، كنقسم بالله ما كانتش جملة مفيدة. Alors نجيبوا تلميذ ديال ال cinquième ولا sixième والله تيدوي احسن منا في اللغة العربية، كنقسم بالله. حنا كنطالبوا في السلطة ولاد الكبار كنصدروا واحد فيديو في 2 minutes يشوفوا الا كانت شي جملة مفيدة. انا نستغرقوا. كاين في يوتيوب، جملة مفيدة ما كانتش والله ما كانت. مشات المنصوريه وقال باش احتفلت معاهم في الشواهد اللي خداو ديال البكالوريا في الدورة العادية، ودارت لقات كلمة. اولياء الامور لقاو كلمة احسن من اللي نائبه التعليم، يعني نائبه التعليم يعني راه قدوة، يعني راه بزاف الحوايج، يعني راه شي حاجة اكثر من المدير، شي حاجة كنحترموها. راه كان النائب قبل منا عمرو دار لنا بحال هكا، ملي دوزنا ال sixième كان النائب عمرو دار لنا بحال هكا. علاش هي الوحيدة اللي دارت لنا بحال هكا؟ ما فهمتش انا. ورمضان وكدير شي حوايج اللي ما اصلا لابسه واحد اللباس غير لائق بعدا كاع. هي اصلا ملي كتدخل القسم حنا كنشوفوها بهذاك اللباس، يعني هي راه كتفتن بنادم بهذاك اللباس ديالها. علاش هي اصلا اللي غتجي عند التلاميذ غدير هذاك اللباس غير لائق اخاتو. السيدة تكرفسات علينا بزاف هاد السيدة، سنة كاملة وانا تنغسل طوموبيلاتنا يوميا باش نخلص المدرسة نقرا، وفي الاخر كتخرجني على ما عندي والو. علاش؟ حيت ما هضرتش معاها مزيان. قلت لها قال ما تقلبيش يا اعداء ديالي، قالت لي ماشي شغلك ديها في راسك، ولا عرفتي اش غدير انت ما مربيش، خرج بحالك احسن لك. هادشي راه بزاف هادشي، كنطالبوا الناس الكبار ياخذوا حقنا. سيدنا الله ينصرك ويطول في عمرك، شوف لينا من حالنا، حنا راه مظلومين. انا دوره استثنائية. عرفتي انا علاش بنادم كيكذب عيكذب؟ اجي بعدا الكاميرات ديالكم ولا كارينهم؟